لو لسه فاتح الكتاب قبل الامتحان بيوم، الفيديو ده هينقذك لو اتبعت الطريقة اللي اقولك عليها وهتجيب اعلى الدرجات. اول خطوة هتفتح المنهج وهتقسم المنهج لثلاث اجزاء: واحد، الحاجات المهمة واللي بتتكرر في كل الامتحانات. اتنين، الحاجات اللي بتتفهم بسرعة ومش محتاجة وقت كبير. تلاتة، باقي المنهج. تاني خطوة معانا هتعمل جدول صغير وهتقسم المنهج. كل محاضرة ما تاخدش اكتر من ساعة، 50 دقيقة و10 دقايق قصادهم راحة. تالت خطوة معانا التركيز على الفهم مش الحفظ. اقرأ الكتاب كامل، ما لا يدرك كله لا يترك كله. الجزء اللي مش هتلحق تحفظه او تركز عليه اقرأه على الاقل علشان تاخد فكرة لو جالك اي سؤال في الامتحان، وما تحاولش تحفظ الكتاب كلمة كلمة لانك مش هتلحق. الخطوة الرابعة معانا طريقة الاسئلة السريعة. خد ورقة وغطي على المعلومة واكتب كل اللي انت فاهمه. الخطوة الخامسة ودي أهم خطوة، حل على قد ما تقدر امتحانات قديمة. 70% من الامتحانات بتكون متكررة، بس اوعى تسهر طول الليل وما تنامش. لازم على الأقل تنام من 3 ل5 ساعات علشان تقدر تحفظ المعلومات وتحل تاني يوم.